Les élèves de la troisième année collégiale, bonjour et bienvenue aux séquences 2 qui appartiennent au chapitre 3, la respiration chez l'homme, التنفس عند الإنسان. Donc la séquence 2, échange de gaz respiratoire au niveau des organes et des cellules. التبادلات الغازية التنفسية في مستوى الأعضاء والخلايا. Je pose le problème. Les nutriments absorbés à travers la paroi intestinale, يعني هادوك les nutriments اللي كيوقع لهم l'absorption au niveau de la paroi intestinale اللي كيوقع لهم الامتصاص المواد القيد التي يتم امتصاصها على مستوى الغشاء الداخلي للمعي أو للأمعاء et plus précisément au niveau de l'intestin grêle et le dioxygène qui a franchi la paroi alvéolaire sont distribués par le sang à toutes les cellules de l'organisme. إذن شنو قلنا لي نيتريمون اللي وقع لهم الامتصاص بالإضافة للديوكسيجين O2 كي أفرونشي لا باروا الفيولير بمعنى الذي يدخل عبر غشاء الصنخ الرئوي sont distribués par le sang à toutes les cellules de l'organisme كيوقع لهم التوزيع à travers le sang عن طريق الدم كيوقع التوزيع ديال الأكسجين وديال مواد القيد على جميع الخلايا ديال من وجميع أعضاء الجسم l'organisme. Dans chaque cellule, les nutriments et le dioxygène sont utilisés au cours des réactions chimiques indispensables à la vie. في أي cellule, dans chaque cellule, يعني على مستوى أي خلية من خلايا الجسم, les nutriments et le dioxygène sont utilisés. تستعمل مواد القيد والأكسجين au cours des réactions chimiques يعني خلال تفاعلات كيميائية indispensable à la vie ضرورية من أجل الحياة. Donc les questions: quel est le devenir de l'oxygène? D'où provient le CO2 dégagé? فين غادي يمشي لينا الأكسجين؟ D'où provient le CO2 dégagé? منين كيجينا هاد الأكسجين اللي كيوقع له لو ديغاجمون؟ داكوغ هادو لي دو كيستيون اللي غتجاوبنا عليهم لا سيكونس 2. L'activité 1, mise en évidence des échanges au niveau des organes. الكشف عن التبادلات الغازية التنفسية في مستوى الأعضاء. داكوغ لو دوكيمون 1 l'insufflation. فهاد l'insufflation اشنا كيوقع؟ C'est l'action qui fait pénétrer de l'air enrichi en dioxygène, en O2, ou de l'eau pure dans les poumons d'une victime. D'une victime à l'aide d'un appareil de ventilation artificielle. Donc واحد l'appareil de ventilation artificielle اللي هو هذا كيجي كيسعف واحد الانسان اللي عنده ضيقه ولا عنده مشكل عنده ازمه باش كيدخل ليه الاكسجين بيور اكسجين الصناعي كيدخل ليه للرئتين ديالو باش يستافد منه. داكوغ هادشي اللي عندنا في هاد لو دوكيمون هذا. Respirer et oxygéner nos cellules afin que le corps fonctionne bien, c'est vital. Nous pouvons manquer d'eau, de nourriture pendant un temps donné. En revanche, quelques minutes sans oxygène et notre vie est en danger. Alors شنو قالوا لينا هنا؟ الخلايا ديالنا باش تأدي الوظائف ديالها أو الجسم ديالنا باش يأدي الوظائف ديالو خاص الخلايا ديالو دير لا ريسبيراسيون وتدخل الأكسجين. دونك نو بوفون مانكي دو اي دو نوريتور نقدروا ما نتناولوش الماء والأغذية بوندون ان طون دوني يعني خلال فترة معينة أو وقت معين إلى غير ذلك. نقدروا نطولوا وحنا ما كنتناولوش الأغذية والماء. En revanche, quelques minutes sans oxygène et notre vie est en danger. Donc على العكس من ذلك غير بعض دقائق sans oxygène بدون أكسجين حياتنا في خطر. دونك ما تقدرش تخنق راسك ولو دقيقة ونص ولا جوج ديال الدقائق على حساب كل واحد وشحال يقدر يصبر. أما الأكل والشرب فتقدر في رمضان راك تقيل نهار كامل صايم وما عندكش مشكل. ولكن نصيحة لكم
الماء ما تخطيوش، بقاو تشربوا بزاف ديال الماء واخا ما يكونش عليكم العطش. Le besoin d'oxygène cellulaire n'est pas le même. Pour toutes, en effet, les cellules nerveuses consomment 20 fois plus que le muscle au repos. دونك لي بوزوان اون ديوكسيجين بالنسبه لي سيلول ديالنا ماشي هو نفسه، ماشي كل مثلا الخليه ديال الدماغ كتحتاج كونسوم 20 فوا بليس كو لو مسكل او روبو، يعني كتكونسومي 20 مره اكثر من لو مسكل، من الخلايا العضليه خلال الراحه. en temps d'effort le muscle peut alors consommer 20 fois plus d'énergie. يعني بالنسبة للإنرجي فالخلايا في الخلايا العضلية في الحالة ديال ليفور ديالها، في الحالة فاش كتكون كتقوم بشي واجبات فكتحتاج بزاف ديال الإنرجي. داكوغ. expérience résultat. Donc l'expérience هادي شنو عندي هنا؟ résultat d'une expérience permettant de mettre en évidence la respiration chez un organe. Donc عندي هنا on prend un morceau de viande وخديناه درناه هنا. دونك عندي هذا واحد لو تيوب اي سي، وشنو عندي تحت من هنايا كاين لو دو شو. دونك وحطيت هنا هاد الطرف ديال الميسكل، الطرف ديال العضله، اولا مورسو دو فيوند بصفه عامه، قطعه لحم بصفه عامه. دونك في لو ديبي ديكسبيريونس كان عندي لو دو شو لامبيد، كان صافي. دونك هذا راه ماشي نوار، راه غير الحائط نوار وهذا شفاف كيبان داك كيبان هنا داك الكحوليه. داكور. Et à la fin d'expérience, on remarque que l'eau de chaud il devient trouble. أصبح ماء الجير متعكرا. دونك هاد ماء الجير اللي أصبح متعكر دليل على اش؟ دليل على طرح CO2، لو رجوع دو CO2، يعني تم طرح CO2 من طرف الميسكل، من طرف هاد لو فراغمون اولا هاد لو مورسو دو فيوند. اذا هاد القطعه د اللحم حتى هي كدير لا ريسبيراسيون، كطرح CO2 وكتمتص الاكسجين لانها مازال فخي. Alors, réalise deux montages semblables contenant de l'eau de chou, place dans les deux tubes un morceau de muscle vivant et de truite, يعني مازال حية vivant. Les résultats notent l'aspect de l'eau de chou dans les deux tubes au début et à la fin d'expérience. À la fin d'expérience, l'eau de chou il devient trouble, ça veut dire on a le rejet de CO2. Donc on a la respiration. Alors هنا في هاد لو دوكيمون هذا شنو عندي الكونتيتي دو ديوكسيجين دون 100 مليلتر، وهنا الكونتيتي دو CO2 دون 100 مليلتر. ندير لا كومباريزون اونتر لي دو، وعندي لي زورغان، لو سيرفو، لي ميسكل، لو كور، لي غين. لو سيرفو هو الدماغ، لي ميسكل هما العضلات، لو كور هو القلب، اي لي غين اللي هما الكليتين. دونك هادشي كامل كنقيسوه فين؟ كنقيسوه في 100 مليلتر du sang. Donc le sang entrant dans un organe، هذاك لو سون اللي دخل لواحد لورغان شحال دخل معاه ديال الاكسجين؟ دخل معاه 20 pour tous les organes. Et à la fin le sang sortant d'un organe، يعني فاش خرجوا من هاد لي زورغان. باغ اكزومبل لو سون اللي دخل لو سيرفو 20 واللي خرج منه 14. Et le sang qui entre dans les muscles 20 millilitres. Le sang qui sort de muscle 15 millilitres. دونك اشنو كيدير بصفة عامة؟ هادو كانوا كلهم 20 وهنا صبحت 14 15 9 18 الى اخره. دونك اشنا كيوقع لهاد لو ديوكسيجين؟ لو ديوكسيجين كيوقع له لا كونسوماسيون، داكشي علاش كيتنقص. دونك كان عندي 20 صبحت 14 لان لو سيرفو كلا 6 مليلتر استفد منها ديال الاكسجين. هنا كانت عندي 20 في لي ميسكل وخرجت 15، دونك هاد لي ميسكل استافدوا من 5 مليلتر. هنا كان عندي 20 لي غان استافدوا من 1.5 باش خرجت لي هنا 18.5. داكوغ. هنا كان عندي 20 لوكور استافد من شحال؟ من 11 مليلتر وخرجت ليا في لو سون سورتون دان اورغان خرجت ليا 9 مليلتر. اذا هو استفاد من 11 مليلتر. Et pour le CO2 on a le sang entrant et le sang sortant. و لي ميم اورغان كنهضروا دائما على لي ميم اورغان، على هادو نفسهم. دونك شحال دخلت لي زورغان؟ شحال جات عندهم 46، شحال خرجت 52.
46 52 46 55 46 47. دونك هنايا العكس ديال هنا، فكيدخل غير كمية قليلة وكتخرج كمية كبيرة. الوغ اشنو السبب اللي كيخلي هاد الكمية كبيرة تخرج؟ Donc la cause, c'est que les organes, ils ne consomment pas le CO2, mais ils rejettent le CO2. هما كيطرحوا لينا السي او 2 ماشي كيكونسوميوه، ماشي بحال الاكسجين. الاكسجين كيكونسوميوه، كيستافدوا منه وكيطرحوا السي او 2. داكشي علاش كيتوصل عندهم واحد النسبه قليله وكيزيدوا فيها، هما كيطرحوا عليها شي حاجه واحده اخرى كتزاد عليها وعاد كتخرج. داكور، نتمنى هادي تكون مفهومه. اي دون سات دوكيمون عندنا في هاد لاكتيفيتي 2 mécanisme des échanges de gaz respiratoires au niveau des cellules، آلية التبادل الغازية التنفسية على مستوى الخلايا. دونك هنا عندي لي سيلول وعندي هنا واحد الكابيلير سونغين، عندي فيسو سونغين ولا كابيلير سونغين، شعيرة دموية، وعندي هادو الخلايا. دونك الخلايا شنو قلت عليهم؟ قلت كيستافدوا من الاكسجين وكيستافدوا من مواد القيت. نشوفوا داكشي واش بصح. عندنا لا بريسيون دو CO2 supérieure à 46، بريسيون دو ديوكسيجين inférieur à 40. هنا نفس الشيء supérieur à 46 inférieur à 40. بريسيون partielle en millimètres. داكوغ، دونك عندي هنا لو سون entrant dans l'organe وهنا عندي لو سون sortant de l'organe. هنا الدم الداخل إلى العضو في هاد الجهة، في هاد السهم هذا، وهنا الدم الخارج من العضو. في نظركم لو سي او 2 اللي كيدخل عند الاعضاء واش كيكون قليل ولا كيكون كتير مقارنه بالسي او 2 اللي غادي يخرج؟ دونك عندي لو سي او 2 كما قلت في لاكتيفيتي اللي قبل منها، لو سي او 2 دخلت بكميه قليله اللي هي 40 وخرجت بكميه كبيره اللي هي 46. داكوغ. اي بور لو ديوكسيجين دخلت واحد الكميه ديال 100 مليلتر وخرجت ليا 40 مليلتر. سافو دير لي زورغان il consomme le dioxygène et rejette le CO2. دونك الاعضاء كتستافد من الاكسجين وكتطرح السي او 2. داكشي علاش السي او 2 دخلت هنا شويه وخرجت بزاف، والاكسجين دخلت بزاف واستافدوا من الاعضاء وخرجوا لينا غير شويه. داكوغ. شنو عندي هنا؟ عندي كابيلار سانغين، لانف انترستيسيال، سيلول، هادو سو سون دي سيلول، لو سونس دو ديفيزيون دو CO2 et le sens de diffusion de dioxygène. هاد الحمرين هادو كيعنيو ديفيزيون دو ديوكسيجين، وهاد الكحلين كيعنيو لا ديفيزيون دو CO2. دونك عندي لو ديوكسيجين كيجيني من لي كابيلير سونغين فيغ لي سيلول باش كيستافدوا منه لي سيلول، ولكن لو ديوكسيجين كيمشي من عند لا سيلول فيغ لي كابيلير سونغين باش من لي كابيلير سونغين يمشي يوصل عند الالفيول بيلمونير، ولا الفيول بيلمونير يطرحو pendant le mouvement d'expiration عن طريق هواء الزفير. دونك اشنا عندي هنا les cellules fabriquent de l'énergie. La réaction chimique entre les nutriments glucose par exemple et le dioxygène libère de l'énergie. الخلايا تنتج طاقة. كيفاش كتنتج لنا الطاقة؟ كو لا رياكسيون شيميك، التفاعلات او التفاعل الكيميائي بين المواد القيت والاكسجين اشنو كيدير لينا؟ كينتج لينا او كيحرر لينا الانرجي. التفاعل ما بين ديوكسيجين زائد لي نوتريمون باغ اكزومبل الجليكوز كيحرر لينا طاقة. زيد كمل. Une partie de cette énergie est utilisée directement par les cellules pour leur fonctionnement. L'autre partie est transformée en chaleur. واحد لابارتي من هاد الانرجي اللي غتنتج ليا، واحد لابارتي منها غتستافد منها الخلايا باش تأدي الوظائف ديالها، مثلا الحركة، مثلا الكلام، مثلا اي حاجة اي فونكسيونمون كنقومو به في الحياة ديالنا. والجزء الثاني كيتطرح على شكل CO2 وحرارة. D'accord. Cette réaction libère aussi de CO2 et d'autres déchets. يعني هاد لا رياكسيون هذا كيطرح كذلك CO2 et d'autres déchets. Les cellules puisent les nutriments et le dioxygène dans le sang et rejetant leurs déchets. هاد les cellules هادو كيستافدوا من les nutriments كيستافدوا من الديوكسيجين وكيطرحوا les déchets ديالهم. D'accord. On a quelques définitions à retenir. La lymphe liquide claire et incolore
formés à partir du plasma. اللمف هو عبارة عن سائل كلاغ et incolore، يعني كلاغ واضح ولا شفاف et incolore غير ملون، يعني شفاف، ça veut dire شفاف، formé à partir du plasma، كيتكون لينا من لو بلازما. Milieu intérieur, ensemble des liquides, sang et lymphe qui baignent les cellules de l'organisme. هاد الميليو انتيريور هو لونسومبل ديال لي ليكيد اللي هما عبارة عن دم ولمف. شنو كيديروا؟ الدور ديالهم هو انه كيتساراو فيهم هادوك لي سيلول، كيعوموا فيهم هادوك لي سيلول de l'organisme. La lymphe interstitielle joue un rôle La lymphe interstitielle joue un rôle d'intermédiaire entre les cellules et le sang. يعني هاد لا lymphe interstitielle كيلعب واحد الدور d'intermédiaire، يعني كيوصل ما بين les cellules et le sang. Donc الملخص ديال هاد لا séquence هادي لا séquence 2: les échanges gazeux s'effectuent entre les alvéoles et les capillaires sanguins grâce aux caractéristiques particulières de cette zone d'échange. يعني تتم التبادلات الغازية التنفسية على مستوى الأسناخ الرئوية بين لي كابيلير سونغين و لي زالفيول بيلمونير، يعني بين الشعيرات الدموية والأسناخ الرئوية grâce aux caractéristiques particulières de cette zone d'échange، بسبب المميزات الخاصة بهذه المنطقة أو بمنطقة التبادلات الغازية التنفسية. شنو هما هاد لي كاركتيرستيك ديالها؟ تري غروند سيرفاس، عندها واحد لا سيرفاس كبير. فينيس دو سا باروا، عندها لا باروا ديالها تري فان، ضعيف بزاف، رهيف، كيسمح بلي زيشونج غازو ريسبيراتوار. ريش اون فاسكولاريزاسيون، يعني جد موعى، غني بالأوعية الدموية، فيه بزاف ديال الشعيرات الدموية. هادو من بين المميزات ديال لي زالفيول بيلمونير. Lors de l'inspiration, l'air pénètre dans les poumons par des tubes plis. Lors de l'inspiration, l'air pénètre dans les poumons par des tubes de plus en plus ramifiés. يعني عند الشهيق يدخل الهواء إلى الرئتين عبر أنابيب دو بليز بلي راميفي، يعني كتنطلق لي من التخاشي، ومن التخاشي كتولي تفرع وتعطيني لابغونش، ولابغونش كتفرع وتعطيني بغونشيول. البغونشيول كيكونوا فيها لي زالفيول بيلمونير. دونك هنا نشرح اكثر: تخاشي اونسويت بغونش اونسويت بغونشيول اي فينالمون ليغ اريف دون دو مينوسكل ساك، يعني كينطلق لي من التخاشي اللي هي هادي، وكيهبط باش كيدوز لهاد لابغونش هادي اللي كتفرع فيها هاد القصبة الكبيرة، كتفرع لي جوج ديال القصيبات، ومن بعد كيدوز البغونشيول لهاد التفرع الصغير، ومن بعد داك التفرع الصغير كيمشي فينالمون، يعني اخيرا كيوصل كيوصل المينيسكل ساك، لهادوك لي ساك صغيورين اللي شنو سميتهم لي زالفيول بيلمونير، كيوصل لي زالفيول بيلمونير. فدوك لي زالفيول كيوقع لي زيشونج كي تيرمين شاكان دي برونشيول، يعني هاد لي ساك، هاد لي زالفيول بيلمونير اللي كاينين على مستوى النهاية ديال كل برونشيول، كل تفرع صغير. Lors de l'expiration, l'air suit le même trajet en sens inverse. Donc عند الزفير الهواء يخرج عبر نفس الطريق dans le sens inverse، يعني في منحى معاكس. إلا كان الهواء ديال الزفير كيجيني في هذا الاتجاه هذا، عفوا ديال الشهيق كيجيني في هذا الاتجاه هذا، من تخاشي بغونش بغونشيول الفيول بيلمونير، سي او دو غينطلق من الفيول بيلمونير ويطلع للبغونشيول، ومن البغونشيول لابغونش، ومن لابغونش فير تخاشي اي فينالمون فير لابوش و بيان لوني باش يخرج لينا عبر هواء الزفير. الى هنا تنتهي هذه الحصة، والسلام عليكم. نتلاقاو ان شاء الله في لا سيكونس 3.